Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. أنا بترجع بتجتمع مع اسكندر وبيلتغى العرس. أكيم بيقدر يساعد أنا لحتى تطلع من السجن. ألتان بيجيب ماريسا على تركيا بعد ما خدع دورية حراس الحدود. أبلميد بينقبض عليه بتهمة تبديل الوريث. دينيس بتعرف إنه السلطان الصغير اللي كانوا بدهم يعلنوه إنه هو وريث العرش طلع مو ابنه الحقيقي لغولي خان، وزليخة طلعت جايبة بنت. أنا ما رح أوصل للعرش. دينيس خانم ما بتطيقني مثل المرحوم السلطان. لهيك ما تتفاجئي إذا بعد ما شربت فنجان القهوة تلاقوني ميت بغرفتي. إيه، دينيس عندها سلطة كبيرة ورح تضل هيك طول ما العرش فاضي، وجوات القصر في ناس كتير قوايا، وكل يلي بدك إياه هو دعمهم لإلك لتوصل للعرش. الصدر الأعظم على الباب يا بيك، خليه يفوت. خليه يفوت. ما بدي إياه يشوفني. تفضل يا عمر باشا. أهلا وسهلا يا عمر باشا، تفضل. شو الموضوع؟ ليكني عم بسمعك. بالقصر عم يصير تغييرات مرة تانية، والفوضى صارت كتير كبيرة، وحجار الشطرنج مثل ما أنت بتعرف شغلتهم يغيروا محلاتهم. إيه أنا بعرف هالحكي. رح أحكي مباشرة. إذا حضرتك كنت ناوي تطالب العرش اللي هو من حقك مرة تانية، ففيك تعتمد علي. شرفت حضرة الصدر الأعظم. أنا قاطعتكم؟ تفضلوا كملوا. أنا بعتذر على الإزعاج، بدي أمشي. شو صار له فجأة؟ صار بس بده يمشي؟ شو في؟ لأنه يلي شافه هون خوفه، بس لا تاكل همه، هو رح يرجع وبأقرب فرصة. شايف؟ الناس المهمين لحالهم بلشوا يجوا لعندك. هيك لك معناها عن جد عم بدور بقلب القصر صراع. ايه، عمر واحد محتاله داهية، وهو الصدر الأعظم، وفينا نستخدمه لنوصل لأهدافنا. بشو صافن؟ زليخة هلأ ما عم تقبل تحكي معي. غولي خان، انت بحياتك ما رح تقدر تكون السلطان إذا شخصيتك ضعيفة هيك. لازم تكون قوي غولي خان. المستقبل كله قدامك، انت السلطان. إذا ما رح تستعجلوا وتعملوني الحاكمة، العرش رح يروح لغولي خان، وهو ضعيف وما له أمان. ولا ناويين تفضلوه علي
لا، كل شيء إلا غولي خان. كلنا منعرف إنه مانو مناسب، بس إذا نحن قبلنا نسلمك العرش. على قليلة أنا موثوقة أكتر منه. هو لسه ما عنده خبرة. حضرتك ما فهمتي شو بقصد. في عنا عادات وتقاليد والشعب متعود إنه يطبقها. ممكن تقوم احتجاجات ضدك، وهذا الشيء رح يأثر على سلطة حضرتك. أما بالنسبة لغولي خان فأنا بقدر روح لعنده وأمسكه واتهمه محاولة تبديل وريث العرش. أكيد أبلميد هو اللي علمه لأنه كان يخدم عنده، وبهالطريقة منمنعه يطالب بحقه بالعرش. عجبتني هالفكرة بس مو ظابطة. بهالفترة نحن ما لازم نسجنه لغولي خان. هلأ رح يحاول إنه يجمع العالم حواليه. لازم نراقب الوضع لنعرف مين معه. أعطيت أوامري ليراقبوا بيته. تفضل. تسمحي لي؟ العسكري عم يقول إنه غولي خان في عنده ضيف. مين؟ الصدر الأعظم. بعتذر من حضرتك، خادمي خبرني إنه في اجتماع بس ما حدا دعاني عليه، لهيك تأخرت عليكم. ما كان في داعي لهالعجلة. حضرة الصدر الأعظم ما حدا عم يستناك. أنا ما فهمت شو قصدك، شو الفكرة؟ ببساطة مو أنت الصدر الأعظم، أنا عزلتك وعينت صدر أعظم بدالك، رشيد باشا. هالدواء رح يساعدني؟ رح يساعدك إذا ضليتي تاخديه بوقته. دكتورة إيما. نعم. عن جد مثل ما قالوا إنه أنتِ كنتي عايشة بالقصر عند السلطان؟ عن جد. وكيف كان معك؟ بخوف مو هيك؟ ليش قلتي بخوف فوراً؟ هيك قالوا لنا، هدول الأتراك بيحبوا يعذبوهم للروس. ما في شي من هاد، شو عم تحكي؟ مين المجنون يلي قال هالحكي؟ ما في شي بخوف هونيك. حتى أوقات نحن كنا عم نتسلى. ممتاز. طيب شو هي؟ ليش مو حاطط عليها اللزقة؟ أوه، هاي التحفة الدوائية اللي أنا عملتها. عملت هالدواء من خلطة كتير خطيرة وسرية. صار عندي فضول أعرفها. شو بقلبها؟ إكسير الحب. إيما تعالي ساعديني يا إيما. دكتورة، خير شو صار لك فجأة؟ لا تواخذيني، شوي شردت. كان واضح إنك مانك معي. وفي عندي ابن أخ مثلك بضل شارد، بس عيونه بيقلبوا هيك فجأة، بعدين بترتفع حرارته وبيوقع فوراً على الأرض وبيبلش كل جسمه ينتفض. تفضلي، هي الدواء بتاخدي منه 3 مرات باليوم قبل الأكل بمعلقة الشاي الصغيرة. حفظتي كيف؟ ايه، يخلي لنا ياكي. انتي ما في منك دكتورة، شكراً إلك. مع فاية. سلامتك. الله يسلمك. ليديا إيفانيفنا. يورمالاي؟ شو أخبارك؟ أنا
قلبي كان حاسس إنك رح تجي. أول ما شفت القمر بالسما حسيت بدفى غريب جوات صدري. ليش هيك واقف؟ اقعد. خلينا نشرب شاي سوا. يلا ليكو الشاي جاهز. اقعد ارتاح شوي. وكمان هي شوية عسل. شو هاد؟ عندك عسل؟ ايه، هاد عسل الزيزفون. كرمال صحتك حبيبي. انت شكلك ما رح تهدي ابدا. ها كيف بدك يعني اهدى؟ يعني لما ما بشوفك قلبي بيحترق من جوا. والنار يلي جواتي انت الوحيد يلي بتقدر تطفيها، لأنه قلبي رح يضل يحبك على طول. إذا أنت جوعان بجيب لك شي تاكله، شوربة سمك أو أي شي تاني. خلينا عم نشرب الشاي هلأ. خبريني، أنت في عندك زباين كتير بهذا الفندق؟ ما في، كان في واحد وراح. هالفترة عم يضل الفندق خسران. طيب سمعتي شي حدا عم يقول إنه ناوي يروح وعلى تركيا؟ على تركيا؟ إيه ليش لا؟ وأنت شو بيهمك يعني؟ ناوي تروح لهنيك؟ لأنه في عندي شغلة ضرورية هنيك. عم قول لحالي كيف خطرت على بالك. طلع لأنه عم تدور على حدا مسافر على تركيا. لا بس بتعرفي كيف حياتي، أنا مو مرتبط وبعمل يلي بدي إياه. يورملاي أنت لا تزعل مني، بس أنا طول الوقت عم استناك. وأنت جاي هلأ عم تقلي بدك تسافر. أنا ما قلت إني رح سافر على طول. إذا هيك أحسن. مساء الخير إيما. مساء الخير يورملاي. تفضلي ارتاحي. بتشربي معنا فنجان شاي؟ صحة وهنا. ست ليديا، كان بدي أحكي معك بشغلة لو سمحتي. شغلة خاصة، فينا نحكي على انفراد؟ فينا. امشي على غرفتي. يورملاي أنت رح تستناني؟ إيه طبعاً. تفضلي. هلأ بفهم من حضرتك إنك ناوية تروحي على تركيا. ليش يعني؟ في عندي كم شغلة لازم خلصهم هنيك. غريب. على علمي ما كان في عندك شي هنيك، كيف فجأة طلع لك شغل؟ يعني اجتك شي رسالة؟ حدا استدعاكي؟ لا، بس أنا حسيت كيف بدي أقول لك إني لازم كون هنيك. مو ملاحظة إنه كأنه في شي غريب بحكيك؟ يعني لازم تخبريني شو هو السبب الحقيقي. مزبوط. طيب رح أحكي لك. تفضلي خدي راحتك. شكراً إلك. للصراحة أنا عندي حدا هنيك بحبه وعم يستناني. عن جد؟ هو عم يستناكي؟ ولا ليكون هو ناوي يروح لهنيك مشان يشوفك؟ أو يمكن متفقين تطلعوا مع بعض من هون برحلة مشتركة. عفواً، كلامك مو مفهوم. هو من زمان قاعد هنيك وأنا شفته بمنامي. شو كان بده بالمنام؟ واقع بمصيبة وكان عم يناديلي. هلأ بتعرفي شو؟ أنا ما كتير بآمن بالأحلام، بحب أقرأ الواقع. وهلأ الواقع يا إيما عم يخبرني إنك ما رح تروحي على مكان. ما في روحة على تركيا يا حبيبتي. بس ليش يعني؟ أنا ما عم بفهمك. شو السبب؟ شو السبب؟ أول شي رجعي لي كل ديونك، بعدين فيك تروحي وين ما بدك. عن أي ديون عم تحكي؟ ما أنا عطيتك كل المصاري اللي طالعتهم بشغلي مع المرضى. وأجرة الغرفة
وكمان الأكل. أنتي ما عم تاكلي وجبة واحدة باليوم، عم تاكلي 3 وجبات. عدي واحسبيهم. المهم هلأ تعطيني كل الديون اللي عليكي، وبعدين بنحكي بسفرتك. شو اللي صار معك وليش عم تبكي؟ ها؟ ما بعرف ليش هيك عم تعمل؟ أنا كنت عم بعطيها كل المصاري وما علي ديون. استني شوي، ليديا هي اللي زعلتك؟ كنت عم خبرها إني مسافرة على تركيا، تعاملت معها بطريقة كتير محترمة، قامت هي قالت لي علي ديون وأنا ما بعرف من وين طلعت بهالديون. على تركيا؟ طب قولي لي لشوف، قديش الدين تبعك؟ ما بعرف. امسكي هدول المصاري، بتوقع هالمبلغ ليش بكفي؟ هيك؟ اعطيهم لليديا. لا ما ولا بيصير. لك اتركيهم بالغرفة وامشي على تركيا. يعني أنت كمان رايح على تركيا؟ ايه أنا مضطر، بدي أقابل شخص هنيك، وأنت كنت هنيك وبتعرفي كل شيء. بعرف بس مو كل شيء. منيح، المهم ما نضيع. موافقة بس بدي أجيب أغراضي. استنى. يلا روحي على السريع يلا. هاد هو. بتذكر كيف جرني من ايدي بالشارع؟ ايه هو. لا أنا ما جريتك على محل، أنا كنت مفكرة خطيبتي. حدا قال لك عم دور على عريس؟ حضرة المأمور هذا المجنون كان ناوي يخطفني ويبيعني بسعر غالي. لو كنت بدي أخطفك كنت هلا واقفة بسوق العبيد ومعلقة ورقة السعر برقبتك. سمعان؟ هدول كلهم هيك، لهيك بكره منظرهم. خلصنا. قصة خطيبتك حفظناها من كتر ما سمعناها، بس ما رح تضحك علي فيها. مفكرني ما بعرف شو ناوي تعمل مع آنا؟ آنا بتكون خطيبتي صدقني. هي لا خطيبتك ولا شي. انت عم تحاول تغطي حالها، عم تضحك على البنات لتخطفهم وبعدين بتاخدهم على تركيا. لا أنا ما بعمل هيك. اسمع يا ولد، قديش كنت ناوي تقبض علي هنيك؟ هلأ الموضوع انك متهم بتجارة البشر والتهمة كمان لابستك. الدليل هالرسالة اللي ورطتك بهالشغلة رح تطلع بوشك على سجن المقاطعة. شو رأيك يا حلو؟ يا شرطي؟ ارجع خده. يلا امشي. بس بدي أسألك شو لازم أعمل؟ انت عملتي كل شيء وساعدتينا كثير بالتحقيق اليوم معه. صار فيك تروحي يلا. عن إذنك. انتبهي على حالك منيح. بخاطرك. أنا فرينكا. نعم. اسمعني، بدك تروح على المقاطعة. بهالوقت؟ ايه بهالوقت. بدك تاخد هاد، بس شو كان اسمه التركي؟ اسكندر. هاد زعيم عصابة. تركيا عندهم معلومات أكثر عن نشاطه. تخيل لوين وصلت معه. عمل حاله هلا ابنه للسلطان التركي، وفي عنده شركاء بيبعتهم ليمشوا بالشوارع ليخطفوا هالبنات وبياخدوهم ليبيعوهم. كل هاد؟ هذا اللي عرفته. هاد الملف تبعه. بتخلي عينك عليه مفتحة، حاسس إنه جماعته بدهم ياخدوه منه. بس يا سيد جلاديش، بركي بالطريق هجموا علينا. مشان شو لكن أنا قلت لك خده بالليل، لأنه لا رح يحسوا عليك ولا حتى رح يشوفوك. يلا روح ولا تخاف، وأهم شي خليك صاحي. طيب حاضر.
ليبوشا يا ويلي رعبتيني. ليش ساويتي هيك؟ ليش كتير خفتي؟ أنا هي أنتِ عم دور على حدا يساعدني. ليش شو صاير معك ليبوشا؟ أنا جاي لدور على شاب تركي صغير عمره شي 18 سنة. بيقول إنه هو ابن السلطان التركي. إيه بعرف عن مين عم تحكي ليبوشا. تعرفي؟ إيه قولي لي لكن وين بلاقيه؟ لأنه أخذ من عندي سيف وحصان وبعدين اختفى. ما بعرف، أنا خايفة يكون صاير معه شي، لأنه هو في شي بعقله مو طبيعي. ليبوشا فيكي تخبريني كيف عرفتي إنه في شي بعقله؟ يا ويلي، ولا لأنه عم يقول عن حاله ابن السلطان؟ إيه هيك هو عم بيقول. ما بعرف شو بدي أعمل. ليبوشا هو شخص طبيعي. كيف يعني؟ هو فعلاً ابن السلطان التركي. مين هو؟ اسكندر. إيه اسكندر. استني شوي، شو عم تحكي؟ شبك؟ كان عم بيحكي لي عن عروسته، قال عنها ناعمة مثل الملاك. هي أنتِ؟ إيه أنا ليبوشا، أنا هي عروسته. بس أنتِ لا تدوري عليه هلأ لأنه بالسجن. كيف هيك؟ وين محبوس؟ بقسطنطينوف؟ قلبي كان حاسس. وأنتِ شو عم تعملي هون؟ ليش واقفة عندك؟ يعني شو بقدر أعمل له ليبوشا؟ تحركي، اعملي أي شيء غير هالوقفة. كبي الثياب وخلينا نروح نساعده. يلا تحركي، لا تضلي واقفة. شو اللي عم بيصير يا ربي؟ شو هالمصيبة هي؟ ما عم صدق. معقول المسكين يحطوه بالسجن؟ امشي خلينا نروح، يلا بسرعة. هدول وين راحوا كلهم؟ شبك؟ ولا شي. فيكي تروحي لحالك هلأ، أنا رح ضل ناطرتك هون. خايفة تفوتي لهنيك؟ إيه في شي مخليني خاف. لسه امبارح طلعت من هالمكان بلا ما يرجعوا يحبسوني فيه. لو سمحتي روحي لحالك واسألي عن اسكندر وأنا رح أنطرك. طيب شكراً ليبوشا. ممنوع الفوتة. شو عم تقول؟ على علمي هذا مركز للشرطة. مو شايفة الوقت متأخر؟ بلا شايفة. ما أنا من الصبح طالعة من الضيعة مشي ولهلأ لحتى قدرت أوصل. بدي أشوف المسؤول الكبير تبعكم. إيه بس المسؤول ما أنا قطعت مسافة كتير كبيرة لو وصلت. بترجاك خليني فوت، ما رح روح لأشوفه. بترجاك أنا بدي أشوف المسؤول تبعكم. بعد عني. إذا بتريدي ما بصير تفوتي شبك يا ست. خلص اتركني فوت لو سمحتي. ليش هيك عم تعمل؟ ليش ما عم تفهمي؟ يا ست عمل لك ما في مسؤولين هون. ليكو مو هذا هو المسؤول؟ سيدي اسمعني. سيدي هل تنصرف؟ جاي اترجاك سيدي، أنا ما إلي حدا غيرك. طالعوا من الحبس للصبي ما له حدا، صدقني. هو آدمي بحياته ما فكر يأذي حدا، وإذا بتشوفه بتشفع عليه على قد ما هو مسكين. فهميني شو عم تقولي؟ مين قصدك؟ أنا قصدي عن هداك الولد. هو ما بيعرف القانون عنا، صدقني ما بيعرف. اتركه يا سيدي لأنه هو مو عامل شيء. طيب خليكي هون شوي، استنيني هون. خليكي. معقول نايم خلال مناوبتك؟ لا تكون سكران. عفوا سيدي، أنا آسف، سامحني. مين في جوا؟ افتح الباب بسرعة. تحت أمرك. أولغا سيفيليفنا؟ أولغا قومي. أولغا شو صاير معك؟ رجعت، تأخرت كتير علي. ما فيني شي، بس أوقات بالليل من كتر الرطوبة بصير بصعب. شو جابك لهون؟
عم صدق عيوني، كمان أولغا جايبينها لهون؟ ليش هيك عم بيعملوا؟ باغدان كوزميتش؟ حضرة الضابط جلاديش، أنا بدي أفهم شو اللي عم يصير هون وليش أولغا سيفيليفنا كانت محبوسة؟ في عندي إثباتات على جريمتها. هيك لكان. وحضرتك مو شايفة أنها مريضة؟ روح بسرعة واطلب لي عرباية، خليها تجي لهون. ايه أمرك. إذا بتسمح لي ذكرك يا سيد باغدان إني لهلأ لساتني المسؤول هون. المسؤول هون هلأ هو أنا. اشرح لي كيف هيك؟ أنا هي وصلتي من بيتربورغ وفي معي قرار بتوسيع صلاحياتي. هذا هو القرار. يا ترى هي ليش طولت؟ شو بدك انت كمان؟ بدي فوت لجوا لو سمحت. ليش بدك تفوتي لجوا؟ بدي فوت لجوا لحتى قابل المسؤول عنكم. طيب مشان شو بدك تشوفيه؟ الموضوع كتير مهم، خليني فوت لعنده لو سمحت. شكراً لك. اهدي شوي أولغا، أول ما تجي العرباية بوديكي على البيت. يسلموا إيديك، صرت أحسن. في مجال أسألك سؤال؟ تفضلي. هلأ أنت بما أنك المسؤول الكبير عن المركز، ما بتقدر تعطيهم أوامر لرجالك ليطالعوا شاب صغير محبوس هون؟ عن أي شاب عم تحكي؟ شاب صغير وفي عنده مشكلة بعقله، وأنا متأكدة إنه ما عمل شيء. شو سيد جلاديش؟ مين هذا الشاب اللي عم تحكي عنه؟ نحيف وشعره أسود، هو تركي. هاد رحلناه اليوم مع حراسة مشددة على سجن المقاطعة. كيف يعني؟ ليش هو شو مساوي؟ هو مو عامل شيء، ليش لحتى تعملوا معه هيك؟ حاول يهرب موقوفة من السجن، غير إنه عم يشتغل حرامي. مين اسكندر؟ شو عم تحكي أنت؟ هذا مستحيل يشتغل حرامي، ما بصدق، مستحيل. طيب قلي، في عندك شهود على هالحكي؟ ايه شيء أكيد، كل شيء حكيته مثبت بالمحضر تبعه. ماشي، رح نشوف وضعه. العرباية وصلت وناطرة حضرتك. يلا قومي أولغا، خليني ساعدك. لبين ما أرجع يا ريت تجهز لي مكتبي. بعد شوي من طريقي وصلنا أولغا. أنت اهتميتي فيني وهلا دوري اهتم فيكي. هاي انصرف أنت، ارتاحي ونامي. شكراً لك. بدك تشربي مي؟ ايه لو سمحت. آسف إني قصرت بحقك. بشو؟ خليتك تستنيني كل هالوقت، تأخرت. ما كان على الفاضي. من هلأ رح ضل قريب منك وما رح أتركك لحالك، بوعدك بهالشي. نامي وحاولي تريحي حالك شوي. يسلموا ايديك. كيف خربت هالعرباية وقطعتنا بنص الطريق وبمنطقة مقطوعة كمان. تأخرنا لبين ما طلع الصبح علينا، وجلاديش ما بعرف ليش بعتنا بالليل. عامل حاله شاطر يعني. اسمع لقلك، هلأ بدي روح لعند صاحبة هالبيت. خليك، بدي شوف إذا بلاقي عندها شي مسمار طويل. يا خالتي، شو بدك؟ أنا طالع بمهمة وبدي وصل هالسجين على المقاطعة. ما بلاقي عندك شي مسمار طويل؟ بدك مسمار من عندي؟ اسحب شي واحد من شي مكان.
شي تاني؟ حليب ما بلاقي عندك شوي؟ لساتنا بلا أكل من امبارح ونحن على لحم بطننا. هذا البيت ما فيه أي شيء، لا أكل ولا حليب. إذا بدك في عندي مي. يا ريت. هاي المي. هاتي. يسلموا ايديكي. اعطيه يشرب كمان، هو بني ادم مثلنا. خود اشرب شوية مي. يسلموا ايديكي. انت ولد صغير، كيف صرت مجرم؟ قاتل لك شي حدا ولا سارق لك شي سرقة؟ ممنوع الحكي مع الموقوفين يا خالتي. أنا ماني عامل شي بنوب. طيب أنت من وين؟ أنا من تركيا. من تركيا؟ وليش بعيد عن بيتك؟ ما بتحس بشعورها لأمك؟ هلأ بيكون بالها مشغول عليك. بس أنا أمي ميتة. أنا ما بتذكرها. طيب يا ابني، شو اسمك؟ اسكندر. شفتي؟ مشي الحال. يلا يا خالتي فيك تبعدي، نحن بدنا نروح. ابني لا تخاف، قوم انزل. تعال هون لشوف، يلا بسرعة تعال معي، انزل لشوف، تعال. روح انقلع. شكراً كثير يا خالي. شو هاي يا خالد؟ طلع فيني، أنا أمك يا ابني. تعال معي لجوا، تعال امشي. يلا يا روحي تعال، يلا تعال فوت معي. اقعد هون، اقعد هون، ارتاح. كان عمرك 3 سنين لما هالأندال اجوا لعندي على البيت واخذوك مني من قدام هالبيت. سرقوك مني هدول الوحوش. أنا كنت عم أبكي كل هالسنين وروح ودور عليك بكل الضيعة اللي حوالينا، وكنت أقول لحالي بجوز لاقيك لأني كنت شوفك بكل ولد قدامي. وبعدين لما مات جوزي أنا تعبت كتير. مشان هيك كنت حاول انسى همومي، بس ما كان فيني انساك. على طول حس انك راجع. تعرف كنت احلم بهاليوم. عم وجعك يا ابني؟ لا كتير منيح، تحمل، مو باقي قدامنا كتير. مش الحال. اعطيني رجليك. شوف لا تفكرني وحدة مجنونة وعم خربط بالحكي. أنا مبسوطة برجعتك، بس من هلأ كل شي رح يتغير، صدقني يا ابني. بس كيف عرفتي إني أنا ابن حضرتك؟ أصلاً أمي أنا ما بعرفها بنوب، وأبي هو السلطان. بعدين حسب ما هنن حكولي إنه أمي كانت أرمنية وماتت بالحرملك. بالحرملك؟ إيه. هدول ما بيخافوا الله، حكوا لك الشيء اللي بدهم اياه وانت صدقتهم. لو تعرف قديش كنت ظريف وانت صغير، كنت ذكي وحلو، منشان هيك هن اخذوك على القصر. يمكن السلطان ما في عنده ابن غيرك، مو هيك؟ ما في. شفت؟ بتعرفي شو؟ هذا البيت وهي الضيعة أنا ماني متذكر شي منهم بنوب. انت كنت صغير بوقتها، مشان هيك مو متذكر. لا البيت
ولا أهلك، بس أنت ابني، أنت أوسيب. قلبي هيك عم يقول. أوسيب؟ أوسيب. شو صار معك غولي خان؟ شو بده يصير؟ في شي أخبار مو منيحة؟ قرروا يعزلوا عمر. إيه هذا الخبر حلو. هلأ صار فينا نتأكد من إنه بصفنا. بس عمر لحاله ما بكفي. نحن هلأ ناقصنا دعم من الناس القوايا اللي بالقصر، لأنه كل ما كنا أكتر كل ما انتصرنا بطريقة أسرع. رح ينفتح طريق قدامك بيحلم فيه الكل يا غولي خان. أنت من شو خايف؟ خايف؟ إيه، خايف على زليخة. مثل ما رح يكون في ناس معنا، رح يطلع لنا كمان ناس ضدنا. إذا أنت هلأ خايف على زليخة، ليش ما بتبعدها من هون؟ على روسيا، هيك بتتأكد إنها ما رح تعمل مشاكل. عن جد؟ شو هالفكرة الممتازة؟ برافو عليك يا شاطرة. لوين رايحة؟ أنا صار لازم أمشي. شو اللي جابك لهون؟ جاي تشمتي فيني ما؟ شو هالحكي عمر؟ هالحكي كله ما خطر عبالي. بعدين هلأ ما حدا فاضي لتصفية الحسابات. لازم نفكر بمصلحتنا. بشو مثلاً؟ هلأ فينا نغير كل شي. نحن لازم نعمل انقلاب لنقدر نسلم الحكم لغولي خان. انتي بتعرفي شو رح يصير فينا إذا خسرنا؟ أو إذا حدا حس علينا؟ معناها لازم نربح. ولا بدك تضل طول عمرك عم تشتغل صبي عند هي المجنونة دينيس؟ إلا إذا أنت بتحبها لهالدرجة. انتي بتعرفي إنه أنا بحب مرة واحدة بكل هي الدنيا وهي انتي. إيه بلا هالحكي، لا بقى تعيده قدامي مرة تانية. أنا رح أصير مرته للسلطان. أقل من هيك ما بيناسبني. ودير بالك توصل خبر لغولي خان إني كنت عايشة ببيتك. عم تفهم علي؟ تفرج. شوف شو جبت لك من عند الجيران. أنا جبت لك شوية خضرة وخبرتهم إنه ابني رجع لعندي من الغربة ولازم أعمل له أكل لغذيه. شوف شو عطوني كرمال أطبخ لك مشان تاكل. هلأ رح فوت أعمل لك طبخة على الغدا. بعرف جوعان. يلا تعال. شبك؟ ليش ما بدك تفوت؟ البيت وسخ كتير.
ومو مرتب. ما كنت دير بالي عليه بغيابك ولا كنت نطفه. من الزعل كنت قرفانة، بس هلأ بتشوف رح فوت نطفه ورتبه وساوي لك يا أحلى بيت بالدنيا كلها يا ابني. ما تواخذني، بس أمك من الفرحة ما عم تركز. إيه تمام. بس أنت كيف عرفتي إنه أنا ابنك؟ شو قلتي لي كان اسمه لابنك؟ أوسيب. أنت اسمك أوسيب ما؟ لا، بس بعتقد إني بعرف ابنك. أكيد رح تعرفه، ما أنت هو ابني، أنت أوسيب. لا، أنا بعرف ابنك الحقيقي. أنت ابني. مين رح يعرف ابني أكتر مني؟ طيب، أنا رايحة لشغل الفرن، لازم حضر لك شي تاكله. تفضل. أنا آسف يا بيك إني عم أزعجك بهذا الوقت، بس في عندك ضيوف. مين هالضيوف اللي جايين بهالوقت هاد؟ ما بعرف إذا حضرتك بتفضل تستقبلهم، بس أنا مو من حقي إني ما أستقبلهم. طيب ناديلهم، خلينا نشوف مين. انتي؟ كيف بتتجرأي تيجي لهون وجايبه هذا معك كمان؟ انت جبت الفضيحة مو بس لحالك، انت عملت فضيحة لاسم العيلة. بابا اسمعني، نحن جايين بشغل. بالقصر عم بيصير تغييرات كبيرة، وغولي خان هو الوريث الحقيقي لمولانا السلطان، ولازم هو يصير السلطان. ايه معقول يصير هيك شيء، بس ما في شيء اكيد. وانت شو إلك علاقة؟ أنا رح أصير مرته للسلطان العثماني.